سلام. اليوم عندنا حلقة جديدة من نشره الشطرنجيه، وهاد المرة اخبار شوية funny، فهمتي، ديال ماغنس كارلسن. اللي ما عارفش اش واقع مع الجين تاع ماغنس كارلسن، فراه في كنلعب بطوله العالم تاع ال rapide. الفيدي كتمنع اللعابه يلبسوا جينز، ولكن ماغنس كارلسن رغم ذلك جا لاعب بجينز في الجولة السابعة والثامنه والتاسعه. فين وصل الجولة التاسعة قالوا ليه فين لعب الطرح الاول السابع والجوله السابعه، جاو قالوا ليه الله يحفظك اخي ماغنس كارلسن، ال dress code ديالنا ما فيهش جينز، سير الله يحفظك اللوطيل بدل لك السريويل، فهمتي، وتما رجع قصر معانا ودير البطولة انت كاع ونفرحوا بك. ماغنس كارلسن قال لهم الا بغيتي نبدلو حتى الغدا، انا اليوم نلعب جين. ايوا هما بقى معاهم كلمة جوج كلمة جوج. الجولة التاسعة كنلقاو ماغنس كارلسن ما كاينش التزويج ديالو، يعني ما حطوهش يلعب، بحال ما لعبش، بحال شي واحد مشى في حالاته ولا شي حاجة. ماغنس كارلسن تيقول لهم علاش درتو هكا وكذا، صافي فهم القرار. قال لهم شوف انا وقعت لعب لا rapide لا blitz، ياك. موراها سالا ال rapide، بدات بطولة ال blitz، لقينا ماغنس كارلسن رجع كيلعب ولعب بجينز، يعني قالوا ليه صافي. وتما وصل واحد القرار مع الفيدي dress code، فهمتي، ردوها هاني الجين ماشي مشكل. وموراها بداو شي لعابه كيجيو بالجينز تاعهم. الظن هو ان هذاك الجين ما وقفش تما، هذاك الجين اللي كان لابس ماغنس كارلسن ما وقفش حدو تما، يعني بقى هذاك الجين غادي معانا. اليوم كاين خبر جديد ان هاد الجين اللي كان لابس ماغنس في بطولة العالم تاع ال rapide وال blitz وبزباب وتقصى من بطولة ال rapide او هو انسحب، هذاك الجين معروض للبيع واحد المزاد العلني، فهمتي، واحد المزاد علني، يعني اللي بغى يشريه يشريه. حتى لدابا الثمن ديالو وصل 8000 دولار، 8000 دولار صاحبي، 8 المليون صاحبي ديالنا دابا كيتسوى. يعني الا بغيت تشري اخاي جين ب 8 المليون ديال ماغنس كارلسن، سير اخاي شري لك الجين مع راسك، 8 المليون صافي عادي جدا، فهمتي. صراحة قلت لكم خبر مضحك، فهمتي، funny. صراحة عجيب، هو حاجة مزيانه وعجيب، عجيب بحال فكروني في هذاك الكلينيكس تاع ميسي فين كان مشى من البارسا، هذاك اللي مسح فيه دموعه في هذاك اخر مؤتمر ليه مع البارسا، حتى هذاك الكلينيكس تا هو شدوه وحطوه على الباب، فهمتي. ودابا نفس ال plan، ماغنس كارلسن كيحط واحد الجينه صاحبي ما عرفتش شحال شاري وتحط. دابا الصراحة ما عرفتش من كيرجع هادشي، يعني هاد ال plan، هذوك الفلوس اللي من واش بيعطيو الماغنس نيت هو اللي دار هاد ال plan ولا شي، هو دعاية وصافي. ولكن interesting، فهمتي، تفيق هكا على الصباح تلقى السروال تاع ماغنس وحطيت الباع هكا راه لعب به بطولة العالم. وهو صراحة زعما راه هي مزيان تشريه، شي واحد يشريه الا عندهم هادشي ديال هاد القيطات يحطوا كادر ولا يبدا يلبسوا في البطولات الوطنية يقولوا انا لابس الجين تاع ماغنس كارلسن، فهمتي. والمهم هذه حلقة بسيطة غير funny، فهمتي، خبيرة funny شناها وقلت نبارطاجيها معكم. كنتمنى هاد النشرة الشطرنجيه تكون عجبتكم وضحكاتكم en même temps. وصلنا لنهاية النشرة ديالنا، يلا تهلاو.